مرحبا بكم في قناة واشف راسك للأخبار. ليصلك كل جديد لا تنسى الإعجاب والاشتراك بالقناة. يعيش الدولي المغربي أشرف حكيمي قائد المنتخب الوطني فترة صعبة بعد موجة واسعة من الانتقادات التي طالته خلال الفترة الأخيرة، سواء من بعض الجماهير أو عبر مواقع التواصل الاجتماعي. وبحسب ما تداولته بعض الصفحات والتقارير الإعلامية، فإن هذه الأجواء تركت أثراً على اللاعب وسط حديث عن حالة من عدم الارتياح يعيشها نجم أسود الأطلس. وذهبت هذه الأنباء إلى أبعد من ذلك بعدما تحدثت عن إمكانية تفكير حكيمي في الاعتزال الدولي، وهو الخبر الذي أثار جدلاً واسعاً بين الجماهير المغربية. وفي المقابل، سبق للناخب الوطني محمد وهبي أن أعلن دعمه لحكيمي بعد تعرضه لصيحات استهجان، مؤكداً مساندة المجموعة له، ما يفتح الباب أمام تساؤلات حول حقيقة الأنباء المتداولة بشأن مستقبله الدولي. وحتى الآن لم يصدر أي تأكيد رسمي من أشرف حكيمي أو الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم بشأن اعتزاله الدولي، لذلك يبقى الأمر في إطار الأنباء المتداولة وغير المؤكدة. فهل يمكن أن تدفع الانتقادات أحد أبرز نجوم المنتخب المغربي إلى إنهاء مسيرته الدولية؟ أم أن الأمر مجرد مبالغة ستكشف الأيام المقبلة حقيقتها؟ ليصلك كل جديد لا تنسوا الإعجاب والاشتراك بالقناة.